اهلا وسهلا الغزالات ديولي، وجيت وعوده من جديد عاوتاني البنات مع فيديو اللي زوين البنات بزاف بزاف. الفيديو البنات غيكون مختص بالعطور اللي فضحتوني عليه. خديجة شاركي معنا العطور ديالك كاملين. خديجة شاركي معنا العطور ديال فصل الشتاء او فصل البرد البنات. وعلاش لا البنات ما نشاركش معكم الحويجات اللي كنعرف. غير هو البنات قبل ما تفرجوا في la vidéo ما تنساوش الاشتراك في القناة ديالي ودق الجرس باش يبقى يوصلكم كاع الجديد. وما تنساوش البنات les likes، كثروا ليا les likes بزاف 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 البنات، والله les likes البنات غير باش البنات الاخرين يطلع لهم الفيديو ديالي، هذاك الشيء علاش. المهم بغيكم تكونوا في احسن الاحوال، تكونوا في حله جيدة ان شاء الله مع الفيديوهات ديالي. ونتمنى نتمنى نتمنى يعجبكم الفيديوهات ديالي اللي كنصور لكم، ونتمنى اي حاجة كنحطها لكم تكون تعجبكم وانتم كتفرجوا وفرحانين البنات. OK عزاز وغاليين على قلبي بزاف بزاف، وغادي نبداو على بركة الله. يلا غادي تشوفوا العطور كلهم باقيين جداد البنات. هاد العطور غادي نشارك معكم البنات العطور. غادي نشارك معكم عزلت البنات غير العطور اللي حاليا كيعجبوني واللي كندير. الا بغيتو فيديو يكون فيه بزاف ديال العطور نعاود نحط لكم فيديو الثاني البنات، او نحط لكم partout، حيت البنات الا جيت نحط العطور العربية والعطور كاع اللي عندي الفيديو غيجي تقريبا فيه واحد نص ساعة ولا ساعة تقريبا، بزاف البنات. الفيديو خاصني نبقى نحط فيه غير 15 دقيقة. OK غادي نشارك معكم المهم هادو دابا حاليا اللي انا كنستعمل، ومن بعد الى عجبكم الرويح نحط لكم partout. غير هو حاجة وحيده البنات غادي نهضر لكم كيفاش تحافظوا على العطور، كيفاش تقتنعي بالعطر عاد تاخديه، كيفاش تاخدي العطر وما تندميش عليه. المهم هادشي كله غنهضر لكم، انا كنوريكم وانا كنهضر لكم في la vidéo. غادي نبدا باحسن عطر، واحسن عطر اللي ما نستغناش عليه من هاد العطور كاملين، لا العطور الشرقية ولا الفرنسية او العطور العربية. عطر واحد ما نقدرش نستغنى عليه هو هذا البنات، غادي نشاركو معكم الحب l'amour البنات. هذا ديال l'Interdit ديال البنات. هذا العطر هذا البنات ماشي eau de toilette، هذا parfumé البنات. هذا العطر ما نقدرش انا نستغنى عليه، نقدر نستغنى على هادشي كامل اللي عندي هنا، ونقدر نستغنى على العطور الشرقية، ونقدر نستغنى كاع العطور اللي عندي نقدر نستغنى عليهم. ويقولوا لي هذا نقول لهم لا، واخا يكون العطر شحال ما داير وشحال ما ساوي وشحال ما اش كي غادي نقول لكم لا، واخا يكون غالي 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 غالي. العطر ماشي بالقيمة ديال الفلوس، كتقدري تلقاي عطر اللي هو البخي ديالو رخيص رخيص، وكتلقاي احسن من هذاك العطر اللي واخداه انت ب 1000 اورو، بمليون ولا 400 اورو ولا 500 اورو على حسب. OK كاينين عطور البنات اللي داو غير الشنعه، داو السمية كما نقولوا الشنعه، ولكن راه فالصو البنات zéro. ما تيعجبونيش انا العطور. انا العطر واخا يكون داير غير 5 اورو وعجبني وحبيته يبان لي احسن من واحد العطر ما عاد شحال بالي. عمركم ما تاخذوا العود تقولي لا واحد العطر شوفوا السمية كيفاش نمشي ناخذ السمية ديال داك العطر. لا، خذي العطر، شوفي العطر اللي غتاخديه كيفاش داير، غادي تلبسيه، ملي تلبسيه شوفي واش غادي يجي معاك. OK او ديري او تلبسيه على حسب. المهم هذه l'Interdit ديال البنات ريحتها دمار، وهذه الريحة البنات شوفوا البنات انا راه ملي كنجبد العطور راه كندوخ كنتلف قسما بالله. انا راني البنات مدمنه على العطور ومريضه نفسيا بالعطور قسما بالله العظيم. انا ما نكرهش كون كانت عندي الفلوس نبقى ناخذ كل نهار 3 العطور 4 قسما بالله، ولكن ماشي غير من والو ونجيب ناخذ. non، انا العطر كنمشي نقيسو كنشمو كنقيسو كنمشي ونعاود ثاني المرة الاخرى نخرج نمشي لديك ال parfumerie نقيس في هذاك العطر ولا نشمو ونمشي، يعني كنعطيه 3 الفرص ولا 4 المرات عاد كيدخل ليا انا للدماغ ديالي، يمكن ليا عاد نمشي نشريه. وما كناخذش فيه 100 ملي ولا 80 ملي، كناخذ فيه ديك الطرين تاع 30 ملي. يعني ملي كنجيبو للدار صافي وكنتعود عليه وداك العطر كيعجبني ما نقدرش نستغنى عليه، عاد يمكن ليا ناخذ فيه القرعة الكبيرة. هكا ديروا البنات. كاين الغلط اللي تيديروا البنات، كتمشي تاخذ كتشوف مثلا انا غنوريك هذا العطر وتمشي دغيا تشري منه تشري فيه 80 ملي ولا 100 ملي، يطلع عليك غالي وفي الاخر ما يعجبكش، حيت العطور كتبقى تختلف من واحد لواحد. OK من واحد لواحد كتختلف العطور. نقدر انا العطور اللي غنوريك ما يعجبكش، لذلك كنقول لك انا سيري شمي العطر من الاولى والثانية وشمي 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 واقتنعي به وعاد خذيه، وما تاخديش في القرعة كبيرة، خذي في القريعه الصغيرة. الا عجبك وجا معاك وعجبك ودخل لك الخاطر ديالك وما قدرتيش تستغني عليه، من يكمل لك هذاك العطر الصغير تقدري تاخدي العطر الكبير. هذه هي. المهم الهضرة بزاف خايبة l'Interdit ديال البنات. على فكرة البنات انا ما تناخذش هاد العطور الفرنسية، كنمشي ناخذهم من بلاصة العطور original. المهم هذه البنات اللي غنتغدي هكا كتجي. غادي نحط لكم سميات ديال العطور كاملين غتلقاوهم في صندوق الوصف، ولا غادي نحط لكم ال lien ديال اي عطر. OK، المهم هذه l'Interdit البنات خطيره، الحب l'amour de l'amour، هذه الى الممات ما يمكنش نستغنى عليها. قلت لكم نقدر نستغنى على اي عطر، هذه ما نستغناش عليها. هذا اول عطر البنات. غادي تقولوا لي خديجة علاش ما كتحيديش العطور من البلايص ديالو؟ حيت البنات العطور الا خليتهم في الضوء دائما كتشعلوا عليهم الضوء كيتاكسدوا، والعطور كيمشي لهم داك le goût ديالهم تيخسروا. لذلك كنحتفظ بهم انا هكا من الاحسن، ماشي انا واخده عطر غالي وغادي نبقى حاطاه في الضوء الليل ونهار وغادي يخسر لي يمشي ليا هكاك. من الاحسن انا كنحتفظ فيهم بالكاخات ديالهم ما تنحيدهمش، او في حاله الا صايبت البيت ديالي من بعد ندير فيه واحد الاضاءة اللي تكون خفيفة، وديك الساعة نشارك معكم البنات ترتيب غرفتي او التنظيم ديال العطور والماكياج ديالي. وغادي نصايب معكم ان شاء الله، غادي يكون الجديد عما قريب، غادي نشارك معكم واحد البيت النعاس البنات، وغادي نشارك معكم كيفاش غادي نقاد العطور ديالي، كيفاش غادي نستف الحوايج ديالي. غادي نصايب معكم داكشي واو top des tops، وغادي نشري واحد ال meublé باثمنه مناسبة وغادي يعجبكم اكيد اكيد اكيد. هذا اول عطر، وندوزو العطر الثاني. العطر الثاني البنات واحد كينستك في واحد، هذا هو المشكل، ما كنقدرش نسخف شي واحد في هادو العطور. كما قلت لكم البنات غادي نخلي لكم العطور، السميات ديال العطور، ولا نخلي لكم ال lien، كي تدخلوا نتوما غير توركوا على ال lien يطلعوا لكم العطور، او نخلي لكم السميات ديال العطور اللي بان لكم البنات. المهم هذا ثاني عطر حتى هو البنات شتوي خطير، عندك واحد الخرجه spéciale، عندك واحد الخرجه رومانسية، عندك واحد ال rendez-vous، عندك واحد الغرض خاصك تقضيه، هذا قبول من عند الله سبحانه وتعالى. قسما بالله هذا العطر، قسما بالله هذا ديريه وغمضي عينيك، هذا ديريه يتبعوك الناس، قسما بالله العظيم. انا اي عطر كان عندي ولا كنخرج دايرة كيسولوني عليه الناس، قسما بالله على رقبتي، وانا كنتحمل المسؤولية تاع اي عطر كنحطو لكم. الى عطور في متناول الجميع، الاثمنه ديالهم بساطين، ماشي غاليين واو وماشي رخاصين. وعطر راه غادي يديك، مثلا خديتي هذا العطر ماشي غتبقاي ترشي، راه قاصح، راه ماشي غتبقاي، راه غير رشه هنا وهنا كافيه جدا وسيكسي بزاف البنات، تا هو اكثر من l'Interdit. هذا الثاني عطر البنات، وضروري غادي نحتفظ به في البواطه ديالو. ثالث عطر البنات Dolce Gabbana البنات، عطر جذاب، عطر سكسي. انا البنات ما تنعرفش نوصف العطور وما تنعرفش نهضر، لذلك انا كنقول لكم داكشي اللي كنعرف نقولو راني تنقولو لكم. انا غير ما كنعرفش نعبر البنات من الاخر، ما كنعرفش نزوق، انا هكا دايرة. المهم البنات هذا عمرني ما درتو البنات، مازال ما عمرني درتو، ولكن شميتو شميتو شميتو، لذلك خديتو البنات. خديت فيه حتى هو، خديت فيه 75 ملل البنات. عطر راقي، عطر زوين، عطر ضروري يكون عندك. هذا تقدري تستغني على بزاف العطور، ولكن هذا خاصو ضروري يكون بين العطور ديالك. عطر مميز، عطر راقي، عطر زوين، عطر شميتيه تفتح لك الشهية ديالتك. وكنقول انا الهضرة وكنتحمل عليها المسؤولية. هذا البنات خذوه جربوه، خرجوا حتى واحد خرج جديد ديالو. من بعد البنات نقدر ناخذ فيه 30 ملي ولا 40 ملي ونشاركو معكم حتى هو. شميتو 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 وعجبني ودخل ليا هنايا. ضروري يكون في la gamme ديالي ديال العطور، المجموعة ماشي la gamme، ضروري يكون في المجموعة ديال العطور ديالي. خطيرة البنات، جربوه على حسابي. ما يمكنش هذا نحلو وما نشموش، impossible. عطر هكا المهم شموه نتوما غتعرفوا اكثر مني. عطر زوين كيحمق البنات، ما ديري حتى تكون عندك شي حاجة spéciale. عطر خطيرة البنات. OK غادي ناخذ ديال Dolce Gabbana البنات، داك الاحمر حتى هو كيعاودوا عليه زوين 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 بزاف، هو اللي ناوية ناخذ، وناويه ناخذ واحد العطر اخر غادي نشاركو معكم. غادي ندوزو البنات ثالث عطر، رابع عطر. هذا السيكسي بلا ما نهضر عليه البنات، هذا déjà كنشاركو معكم دائما في التيك توك. شوفوا فين واصله فيه، ريحته قاصحة، ريحته sexy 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 بزاف. ما نقولش لكم البنات دمار هذا العطر ديال هذا العطر سيكسي لواحد الدرجة ما تصوروش البنات، بالخصوص النساء المتزوجات او النساء هكا اللي عندها النوبيو ديالها او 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 الى اخره. كل واحد وحياته وكل واحد يدير اللي عجبو. المهم انا جيت هنا نشارك معاك العطور ديالي، وراني ما تنعرفش نوصف العطور وما تنعرفش من كنبغي ندوي على العطور كنزيد نترعد، انا هكا دايرة مريوحه الله يستر. المهم هذا العطر هذا بلا ما ترشي منه ريحته فواحه. وهذا البنات تقدري ديريه في الصيف وتقدري ديريه بالخصوص في البرد. انا كنديرو في الصيف وكنديرو في البرد وكنديرو في الشتاء وكنديرو في اي وقيته. هذا العطر ما نستغناش عليه كذلك. انا اي عطر عندي كناخذو عن قناعة ولا يمكن نستغنى عليه. رابع عطر البنات. خامس عطر البنات هذا ال parfumé ديال Yves Saint Laurent. هذه عندي فيها 90 مل البنات. عطر اول مرة غادي ناخذو، ما فايتش ليا شاريه وما فايتش ليا دايز عندي هذا العطر، اول مرة كناخذ هذا العطر. على فكرة هذا باقي جديد البنات، هذا واخده غير مؤخرا. Yves Saint Laurent البنات خطير هذا البنات ديال الشتاء، جربوه وردوا عليا الخبار. قليل قليل البنات اللي تيعرفوا هذا العطر، قسما بالله القليل ديال القليل اللي تيعرفوا هذا العطر. هذا البنات عطر هكا سخون، عطر سخون ماشي عطر صيفي، هذا عطر سخون ديال البرد. كديري تحسي براسك انت زعما شي حاجة، قسما بالله عاد كتحسي براسك واو top des tops. عطر شتوي سخون، فيه شوية العود، فيه شوية هكا البنات، عطر سخون فيه المسك، فيه الياسمين، فيه العود، فيه بزاف ديال النوطات اللي مجهدين البنات، وكتقدري ديري منه جوج رشات وكافي. وواحد العطر سكسي حتى هو بزاف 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 البنات ديال Yves Saint Laurent. غادي نحط لكم حتى هو السمية ديالو في صندوق الوصف. البنات اللي كيقولوا لي خديجة شنو هو صندوق الوصف، صندوق الوصف كيفاش تدخلي ليه؟ كتلقاي العنوان ديال الفيديو، مثلا انا درت لك خديجة كذا وكذا ولا روتيني ولا هذه ولا هذه، كتوركي على داك العنوان، ديري غير هكا تضغطي عليه واحد الضغطه وكيطلع لك صندوق الوصف، كنحط لك فيه تما حويجات. غادي ندوزو البنات شحال من عطر دابا؟ 5. غادي ندوزو السادس عطر البنات Sí. هاد Sí كنحماق عليها، l'amour de l'amour تا هويا، j'adore بزاف بزاف. هادي غير باش تعرفوا راني كتعجبني بزاف بزاف، شارياها وشارياها وشارياها وشاريها. عندي فيها 150 ملي، القرعة الكبيرة 150 ملي البنات، يعني راه القرعة الكبيرة الاخرى ما كايناش من غير 150 ملي. حتى هي البنات خديته غير مؤخرا، ها هو واخده فيه القرعة الكبيرة يا البنات، راه 150 ملي البنات. هذا بلا ما نهضر لكم عليه البنات، هاضر على راسو براسو، هاضر على راسو براسو. عطر حتى هو سكسي، عطر fuerte، عطر مجهد، عطر ديال البرد. ضروري يكون عندك في العطر في العطور ديالك، ولو تاخدي منه غير ديك 50 ملي الصغيرة. OK، انا العطور اللي تنحبهم ضروري تناخذ فيهم البنات القرعة كبيرة، كتبقى عندي العطر في الدار. انا حيت العطر البنات مجهد، ما يمكنش انا العطر غادي نديرو في الدار ونهزو في صاكي. هذاك مني كديري هذيك الطريقة ديال بانك تاخدي العطر ديري في الدار وتهزي معاك في صاكك، ملي كيكون واحد العطر ما كيلصقش او واحد العطر ما كيشدش، واحد العطر كيكون مثلا ماشي مجهد كتبقاي ترشي منه كل مرة وكيطير. اما لا درتي واحد العطر هكا مجهد، واحد العطر سيكسي وواخداه بالثمن، واحد العطر original، راه ملي كديري رشه كيبقى لك 24 ساعة وشاد. وكاين العطور اللي كيبقاو شادين اكثر من 24 ساعة، بحال تقريبا هذا، بحال ديال Yves Saint Laurent، بحال هاد العطور كاملين كيبقاو شادين البنات. OK، وضروري البنات اللي باغي العطور يبقاو لكم في الجسم ديالكم ما كيطيروش. علاش البنات كيقولوا لي ما كاين واحد العطر ما جانيش ما كيشدش ليا؟ حيت الجسم ديالك ناشف ما كترطبيش. العطر دائما كيبغي الحيمه ديالك تكون نقية، وكل سيمانه كديري الروتين ديالك بالصابون البلدي والكيس، وضروري ترطيب الجسم يوميا بالكريمات البنات. كما الوجه كيبغي الترطيب حتى الجسم كيبغي الترطيب. الا كان الجسم ديالك ناشف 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 ناشف، راه اي عطر واخا يكون معك شحال ساوي، واخا يكون ساوي 4 المليون، راه ما غاديش يشد ليك. الا كان عندك ال cuerpo ديما رطب هكا وناعم بحال ال bébé، راه ضروري ديري غير واحد العطر اللي يكون غير رخيص كيبقى شاد لك نهار كامل. هذا البنات حتى هو من العطور المفضلة ديالتي، ضروري يكون عندك ولو قلت لك غير 30 ملي فيه، غير القرعة الصغيرة. OK، انا كتعجبني البنات هاد العطور ديال Sí كيعجبوني كاملين. غادي نشارك معكم حتى واحد اخر ها هو عندي ديال Sí البنات. هذا خلاص الدمار ديال الضمائر ديال شي حاجة اللي top ديال top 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 top، بقاي طبطبي تمايا وقولي راه top بصح. كنقول لك la vérité، الحقيقة من اختك كاتي، ولو جيت درت لك فيديو والا كندير لك بوجهي وبكل مصداقية، ماشي اشهار. هاد العطور البنات راه ما يمكنش غادي ندير لهم اشهار، راه شاريهم بفلوسي. الحاجة كنكون دايرة لها اشهار كنجي نقول لك دايرة لها اشهار وغادي نجربها، ولا كانت خايبة راه غادي نخرج نقول لك خايبة. غير هو انا البنات عندي بنات عزازات على قلبي، خواتاتي، العائلة الثانية ديالتي كما كتعرفوا هما نتوما يا البنات. راه ملي كيكون عندي اي حاجة كنجي نهضر، نحل الكاميرا وغير كنهضر وفما جا ما كنشعرش الا وكنهضر معكم، ولا عندي واحد ال vice ضروري خاصني نسجل، ضروري ندير معكم ال live كما كتشوفوا في التيك توك، راه يوميا مع الصباح ضروري ندير معكم ال live. الا ما درتش هذاك ال live ديال القهوة بحال شي حاجة ناقصاني في الحياة ديالي، واخا يكون عندي هم الدنيا والدين والمشاكل ديال المشاكل. خاصني ضروري ندير معكم ال live ونهضر معكم، كترجع فيا الروح. وربي اللي شاهد الا زدت شي كلمة انا نتقلد بها وعلى رقبتي من هنا لهنايا. المهم هذا البنات هذا العطر غادي نشاركو معكم حتى هو البنات. عطر داوي على راسو، ما نزيدش نهضر عليه اكثر حيت كل عطر مميز بالنسبة ليا. كل عطر كنديرو في واحد الوقيته اللي كنكون انا محتاجه ليه قسما بالله. ملي كنكون فرحانة عندي واحد العطر وانا كنديرو، ملي نكون هكا مقلقة خاصني ندير واحد العطر باش نولي فرحانة. كتكون عندي شي خرجه spéciale خاصني ندير واحد العطر ديال ديك الخرجه spéciale. انا هكا منظمة العطور ديالي البنات. هذا مني بستو راكم عارفين، هضره في راسك اختي. غادي ندوزو البنات، باقي ليا عطر واحد تمايا، وباقيين عندي البنات العطور بزاف فرنسية. الا بغيتو نشارك معكم، déjà شاركت معكم العام اللي فات. My Way البنات، عطر sexy sexy لواحد الدرجة حتى هو ما تصوريش. واحد العطر بزاف ديال البنات كيقولوا نديروه في الصيف او نلبسوه في الصيف. بالنسبة ليا انايا البنات ما عنديش واحد العطر مختص للصيف ولا مختص لفصل الشتاء ولا الخريف او non. انا العطر كيعجبني نديرو في اي وقيته، انا ما على باليش، انا هكا دايرة العطور. ما يمكنش العطر غادي نديرو مثلا عطور اللي قاصحة قاصحة قاصحة، راه ما يمكنش غادي نديرهم في الصيف، حاجة اكيدة. غندير شي حاجة اللي تكون هكا frais او فريسكا ولا فريشكا ولا ما نعرف كاع. اما العطور انا ما عنديش ليهم اوقات مخصصة. العطر عجبني نديرو في الشتاء، نديرو في الصيف، نديرو في الخريف، نديرو في اي وقيته. وبالخصوص انا كيعجبوني العطور حلوين، وكيعجبوني العطور هكا سكسي وديال الورد بزاف قسما بالله. هادو هما العطور المفضلين عندي. ما كتعجبنيش شي حاجة هكا مغموقه ونديرها non. هذا البنات My Way الاخر البنات ديالهم حتى هو بلا ما تحليها البنات كتشميه منين ومنين، ومني كديريه سكسي بزاف. واحد العطر فيه الورد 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 الورد, الورد. كتبقاي تشمي غير الورد، النقا والنظافة، وما نقولش لك واحد العطر حتى هو سكسي بزاف، وكديري منه غير جوج رشات ولا ثلاثة وكافي. OK، نتمنى البنات وريتكم العطور، وإلا بغيتوا البنات نشارك معكم العطور كاملين. قلت لكم ندير لكم part 2 وال part 3 وال part 4. الله نسالي معكم العطور العربية والشرقية وكل شيء، حيت البنات خاصني 4 الفيديوهات على العطور عاد نسالي لكم. هاد السيمانة البنات غادي ندير لكم غير الروتينات هكا والنظافة الشخصية و les عطور وهكا. غادي نشارك معكم سيمانه غنتبع لكم هكا البنات les produits والعطور، وسيمانه اخرى mini vlog، وسيمانه اخرى الطبخ والروتينات وداك الشيء. نتمنى البنات نكون جاوزكم، ونتمنى يعجبوكم العطور ديالي، ونتمنى نكون هضرت مزيان، حيت البنات راه غير كنجبد العطور كنتراجع ما عرفتش علاش، واش من عند الله ولا من عند العبد. قسما بالله انا هكا محبة للعطور، محبة للمكياج، محبة للحياة، احب نفسي كثيرا كثيرا كثيرا، وكتعجبني اي حاجة اللي غادي نحس بها غادي تخليني فرحانة ضروري والا ناخذها. ضروري ما تفرحوا ريوسكم، ضروري ما تلبسي السن. شوفوا السن كيبقى مجرد ارقام. كاين شي مرة كتقولي وانا في التعليق عندي 40 عام وما كنديرش في راسي وما كنلبس. علاش يا حبيبتي؟ واش عمر شي قانون ولا شي دين قال لك بانك عندك 40 عام ولا عندك 50 عام ما تلبسيش وما ديريش الماكياج وما تفرحيش براسك وما تكونيش هكا ديما انيقه وزوينه؟ ما كايناش هذه، انا عمرني ما سمعتها. كما قلت لكم السن كيبقى مجرد ارقام، عمر كيما دي على الهضرة ديال البشر. شوفي انت شنو اللي باغا ديري وشنو اللي باغا كيريحك من الداخل ديالك. كوني انيقه، كوني زوينة، كوني متالقه، كوني في احسن الاحوال، كوني دائما انسانه راقية، انسانه متميزة بالعطور ديالها، متميزة بالاناقه ديالتها، متميزة بالنظافة ديالتها. وليك نتيا ماشي تقولي انا جيت نوريك هذا الشيء على قبل بركابي. هاد العطور الا خديتيهم خديهم من راسك نتيا، اي مايكاب شريتي تشري راسك نتيا، فرحي راسك نتيا، حيت ما كاينش اللي غادي يجي يقول لك كلمة زوينة ولا غيفرحك من قدر راسك، من قد راسك نتيا. عطي القيمة لراسك، ديري الشان راسك، كوني كما يكون النوع ديالك، يا خايبة يا قصيرة يا غليظة، يا ديما كوني انيقه وكوني زوينة. واللي بغى يقول خليه يقول، كيقول لك الطريق طويلة والحماره مشايه. خليت لكم الراحة البنات، تهلاو ليا في ريوسكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله غدا. غادي نبقى نحط لكم يوميا les vidéos البنات، وتنتوما ما تنسونيش من الدعم والاشتراك في القناة ديالي ودق الجرس، وتنحماق عليكم وراكم عزاز وغاليين على قلبي، وربي اللي شاهد عليا. والفي لله.